ظلمت حتى انسان. وريت في التصريحات نتاعي راهو ce n'est jamais personnel. باش نعطيك à titre d'exemple، في التصريحات اللي الناس الكل في بالها المراة عندي معاها مشكل. وانا المراة؟ هات نفسرها لك شكون المراة في بالهم هذيا عندي معاها مشكل، وانا المراة ذي نعرفها من اللي انا عمري ظلي 5 ولا 6 سنين، اللي هي باية الزرد. المراة ما عندي معاها حتى مشكل. كل التصريحات اللي عملتها ولا كل poste هبطته راهو كان ترجعوا لهم c'est purement professionnel. نقول راهو في التصريح هذا، ساعات هي توخر وتقدم وتشوت من بعيد، شنو نعمل؟ فهمتي ولا؟ نقول مثلا في الراديو راهو ما حقيش قالت هكا وهكا وهكا، راهو معناتها عيب تقول هكا. j'ai ma façon انا هكا وهكا كي باش نحكي، مانيش نقول كيما توا ما حقهاش قالت هكا وهكا، باش نعبر. ما عندي حتى مشكلة معها personnel. هي هزتها لل personnel في عديد من المرات، هي هزتها avec des statuts لل personnel، معناتها كلام نتاع نعرفوا بعضنا ودرا شنو وكل شيء. انا ça n'a jamais été le cas، ديما professionnel، voilà. donc voilà، ما عندي مشكلة مع حتى حد، c'est toujours professionnel. عندي مشكلة مع واحد بركه، تعرفوا شكون، وفي الموضوع، فهمتي ولا؟ لعديد من الاسباب.